تحبين ماما ولا بابا اكثر؟ بدون كذب وتختارين واحد. بابا. بابا اكثر، ليش؟ لو بابا مدللني. ليش ماما ما مدللك؟ لا، امي تحب اكثر مريم. امك تحب اختك اكثر، وانت ما يعني امك ما تحبك؟ بلي تحبني، بس تحب مريم. ابوك أكثر. شلون يدللك مثلا؟ شو اريد يسوي لي. اوه، يعني شو تريدين يشتري جيت لك؟ السنة اللي قلت اني شو اسمه بدي اروح للمسبح، وداني للمسبح. قلت له شو اسمه وديني للبحر، وداني للبحر، ما تعلمت. يعني هسه من 100 ايش قد تحبين ابوك؟ من 100؟ ايه. من 100 كبير. اوه، يعني حطوا فاصلة. من 100 2000 دقيقة. مو 2000، 2000 راس حتى وايد. لعد من 100 امك ما بيها شيء، قولي الصراحة يعني من لا، امي مو 100. لعد؟ شنو بابا؟ لا، ما لا تحكين تركي، احكي عربي حتى نفهم. هسه امي 20 bin dersek. لا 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 لا، من 100. لا لا. من 100، قولي انت من 100 حتى نعرف. يعني هسه انا احب أنا أقول ابوي صدق. بس معي خلاص، انا احب ابوي 90% واحب امي 100% مثلا. أي. انت شلون تحبين امك؟ يعني ابوك ايش قد بالمية؟ ابويا 100. 100%، امك؟ وامي 100 من 90. 90%. اسمعي يا امها، طلعت ما تحبك، فضحتي، راح انشرها، راح انشرها، خلاص هذا. طبعا مش عادي. يعني امك ما تزعل من تشوف تقول لي اشوف هاي؟ لا، هسه انا وابويا اثنيناتنا احبهم، بس فرق واحد، لون ما يدلني امي. خلاص، نداء الى ام خديجه، دلليها خلي تصير 100. الثاني يا خديجه. لا، انا جاي هنا بس. لا، انت اليوم برنامج. يلا. ما يصير تكذبين بس. تمام. بدون ما تذكرين اسماء اخوانك، تحبين اختك ولا اخوك اكثر؟ هسه عندي اثنين اخو. ما عليك، هسه هو انت تقول عندك اخوين؟ مهم، اثنين. ايه، ما كنت اعرف. okay، هسه عندك اخوين اخت، ها؟ دقيقة بس. عندي، لا ما عليك، انت خليك وياي. فهمت. عندك اخوين اخت، okay؟ اكثر واحد تحبيه، قولي اسمه ما يخالف. ماجد. ماجد هو باسطنبول مو؟ ها؟ باسطنبول يدرس. إيه. ايه، ليش تحبي ماجد اكثر شيء؟ اللي شي يريد يسوي مثل ابويا. مثل ابوك. ايه، يفرقني يعني. بترابزون. اوه، لعد ليش اخوك؟ بس تجي من اسطنبول حتى تجي من الهوتيل وبالطيارة. إيه، بلكي بس حكي، بلكي ما يسوي. لا. يسوي. بالعكس. يسوي قول وفعل يعني. ايه. حتى والله. انا وياه سوينا سلايم. أوه. السؤال الثالث، خلينا نفرض انه انت ما تحبين المشروبات الحارة، okay؟ تحبين الباردة. ايه، جينا مكان وما بي بارد بس بي حار، ايش راح تشربين؟ Nescafe isterim. Bir de buz isterim. بالعربي، هذا تركي نسي لان ما حد يعرف. نسكافيه اجيبه واريد ثلج، الثلج احطه بالنسكافيه ويصير عصير. اوه، يعني الحار تسوينه بارد. خديجة في اليوم تحكي ويا اخويا الكبير. قلت لها. سلام، جايب بيتزا مع خديجة. لا، اسطنبول احسن ايه. بالعافية خديجة. Teşekkür ederim. Bu çay içmeye. Tatlı bir şey. Sağ olun, teşekkürler.